على بالي بزاف جزائريين عيطوا لهم ارقام اجنبية ما يعرفوهاش، من تونس ولا من المانيا ولا من دول افريقية، ما تعرف حتى بنادم فيهم. اليوم جيت نمد لكم ثلاثة ارقام، اذا عيطوا لك بالك ترفد عليهم، بالك تعاود تعيط لهم. بزاف جونا اتصالات هاتفيه من ارقام ما نعرفوهاش وما فهمناش علاش. على بالك بلي هذوك الاتصالات يخدموا بالضرب وهرب، يعني يعيط لك ويستناك تعيط له، من بعد كي تعيط له راح يجبد لك الكريدي اللي عندك في التليفون، يعني راح يربح على ظهرك، parce que هذوك يخدموا مع واحد المواقع احتياليه اخوتي. يقول لك جيب لي عباد، وكي تجيب له انت عباد هو يربح الدراهم من هذوك العباد ويعطيك عمولة. ودركا نعطي لكم قصص رعب حول بعض الارقام الهاتفية اللي يقول لك بالك تعيط لهم. الرقم الاول خوتي هو 090 4444 و 4444. هذا الرقم شائع بزاف في الجابون خوتي، يسموه رقم ساكادو. يقول لك اللي يعيط له يسمع اصوات غريبة ويرجع ال numéro هذا يعيط لك ديما ويقول لك باللي راح تموت. بصح خرطي خوتي، parce que هادي اشاعة جابوها من واحد الفيلم. الرقم الثاني خوتي هو 0888 888 888. هذا الرقم دار حاله في بلغاريا، يقول لك باللي اللي عنده هذا ال numéro يموت بطريقة غريبة. الاول هو رئيس شركة خوتي، كان عنده هذا ال numéro ومات خوتي بطريقة غريبة بزاف، ومن بعد مدوا ال numéro هذا لواحد السيد، وهذاك السيد مات في accident خوتي. والشخص الثالث اللي كان عنده ال numéro هذا قتلوه خوتي. من هذاك الوقت الناس رجعت تخاف من هذا ال numéro. بصح مجرد اشاعة برك خوتي، الموت هي قضاء وقدر. الرقم الثالث هو 1000000000. يقول لك اذا عيطت لهذا ال numéro راح تقدر تحكي مع الموتى خوتي. صح باينة اشاعة، واحنا مسلمين ما نامنوش بهاد الخرافات خوتي. اذا حابين الجزء الثاني لحقوا الفيديو هذا 1000 j'aime.